هيا عسلامة جمهور النجم الرياضي الساحل العظيم اينما كان في تونس وخارج الوطن. كما وعدناكم البارح، l'initiative اللي عملناها البارح، les dons permanents تاع les quatre montants، 100 دينار، 50 دينار، 30 دينار و20 دينار. قلت لكم باش نكون اول واحد ان شاء الله نشارك. جيت البنكت اليوم، عملت ال don permanent نتاعي ونتاع هاشم ولدي، يعني 100، ولدي هاشم 30، ما عندوش خاطر compte bancaire، ومحمد ولدي عنده compte épargne، عملت له 50 دينار، وامي 20 دينار، المجموع 200 دينار من عائلتي كما وعدت البارح. وجيت البنكه يا اخي لقيت برشا من احبائي l'Étoile في البنكه وتيهبطوا اساميهم، فما من غير تلقاو اساميهم غادي، فما يجي ستة سبعة déjà شاركوا، منهم سي رمزي اللي لقيته لهنا. سي رمزي، مرحبا بك خويا، صباح الورد وفل ياسمين خويا. قدم روحك جمهور l'Étoile سي رمزي. رمزي بوقطاية، كنت من محبي النجم الرياضي الساحل اللي ما نبخلوش به ان شاء الله حتى geste، و surtout challenge جديد هذايا باش نشارك فيه من غير حتى مزيه. وبطبيعة الحال يا سي كريم، نشجع الجمهور l'Étoile في كامل الجمهورية باش يتشجع بالحق ويشارك في ال challenge الجديد هذه نتاعنا. juste بربي باش نفسروا لهم خويا رمزي، ترى خلينا نفسروا لهم معناها حاجة سهله. هذا اسمه ordre de virement permanent، هكا ولا؟ d'accord. يتحطوا فيه les données نتاع الشخص اللي باش يعطي الفلوس وال compte نتاعو، ويتحط ال bénéficiaire هو ال compte تاع l'Étoile، ومن بعد يتحط le montant. انت توا يعطيك الصحه، ربي اخترت 100 دينار، période من 28 اكتوبر 25 حتى 28 9 26. حتى 28 سبتمبر 26 عام، montant 100 دينار. donc انت خويا رمزي باش تشارك في الحملة هذه ب 1200 دينار، ربي يبارك لك. ما يسالش، لا لا، اظن خويا، نعرف، يعني نعرف. درنا 20 دينار سي كريم، فما 20 و30 و50 و100، والله بسيطة على الاخر. نجم نقولوا 20، جميع حتى نجم الرياضي الساحل يشاركوا بها الحكاية على عام 20 راهو. حسب الامكانيات نتاعو، حسب اللي ينجم، حسب كل شيء. كما قلت، le montant راهو c'est symbolique. اما عنده قيمة كبيرة خاطر. وفما سؤال اخر نحب نساله لك، ال challenge هو قلنا 1000 في ال 100 دينار، محب يعطي 100 دينار على عام، و1000 على يعطي 50 دينار، و1000 يعطي 30 دينار، و1000 يعطي 20 دينار، وهيك يكون على 200,000 دينار كل شهر. حسب رايك العدد هذا كبير ولا صغير؟ ولا والله لا، على الجمعية نتاعنا وعلى جمهورنا الكبير هذا، والله العظيم عدد بسيط هذا، نجم نخرطوا في même pas جمعه من زمان تلقاهم موجودين. مش بالضرورة ديما نقولوا 100 دينار، تنجم تكون حتى 50 بسيطه. والعدد ينجم يكون اكثر من 1000، والجمهور نتاعنا قادر باش يحقق الرقم هذا، راهو بالحق راهو هاي حاجة صعيبة برشا. وانت الهدف عارفه. حاجات اصعب قبل راه. هذه يسمى حتى شيء قدام اللي عملناها قبل. Effectivement. ان شاء الله الجمهور من اليوم يتشجع بالحق باش ينخرط في الحملة هذه. والله لا وعد عزيز ياسر على النجم الرياضي الساحل، معناها حاجة sincèrement اضعف في الايمان. 20 دينار اخويا من اليوم تك نصح وبرا نقصد ربي. ربي يخليك. ما عنديش مزية يا سيدي، مرحبا بك سي كريم. يخليك. وان شاء الله وديما احلى l'Étoile. يعيشك، ربي يخليك، يخليك، يفضلك، يعيشك يا سيدي، يخليك. يعيشك، شكرا غالي. يعيشك. وبربي باش نكمل راهو باش نعمل لكم puce téléphonique، باش نعملوا puce téléphonique spéciale و numéro واتساب. اي حد يحب يشارك في الحملة هذه نقول لكم numéro عليه يبعث message على الواتساب. ال message هذايا، ال message على الواتساب فيه يقول نحب نشارك، نبعثوا له ال compte RIB bancaire، يمشي يعمر ورقته في البنك يبعث لنا. une fois بعث لنا ورقة البنك مصحه، نحطوا له اسمه في ال tableau. donc يا ربي يخليكم، ربي يفضلكم، l'Étoile تعيش جمهورها وجمهورها يرجعها لبلاصتها.